بدي سمعكم تسجيل صوت. احلفوا يمين ما برمت البرة من مشرقها لمغربها ما لقيته. اليوم جاي نفسي انا على الفطور، انبسطتوا؟ الله يعوضنا من تاني بقى، بس انتوا شو خسرانين؟ لك يا اخي دلوعة دارنا عن اختي لكل الاجر والثواب. الله لا يسامح اللي كان السبب وبيعرفني وما بيدل على دورنا. والله جيتك زحف، هي انا وابو فيصل وابو اكرم والكل جينا ركض. اي سمعنا التسجيل الصوت امبارح بعد ما كنا عم نصور في البارة، فلفينا ورجعنا من اخر الدنيا لحتى نرجع لعندها نجبر في خاطرها، لان ما هي كويسة في هذا في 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 شهر رمضان تسجيل صوتي يصير هيك. وين صارت؟ اهلا يا روحي، سلامات، كيفك؟ يلا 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 لك وينك؟ اشو مخبيتي لي دخيلك؟ اهلا وسهلا. يلا معنا كاميرا منفوت؟ يلا اعطينا مجال. يلا السلام عليكم. اهلا وسهلا، كيفك؟ شو اخبارك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله، كيفك؟ كيف الصحة؟ الحمد لله، انت كيفك؟ طمنيني عنك. الحمد لله. شو امبارح سمعت تسجيلات الصوت عبت الدنيا، شو صاير فيك؟ برمت عليك في البرة، قفت لك بس انت ما انتبهت. العمى. ايوه انت مخربطه في السيارة ترى، امبارح وقفت لكل سيارتك الدنيا. كحليه. والله؟ وقفتكم بس اذا كحليه مزبوط، بس ما كنت انا بسوق. يعني انا متمنى اشوفك انه شو انه هيك، انه انا يعني ثورجيه وانت ثورجيه، فنحن ثوار. انه يعني يشهد علي ربي انا بحترمك مثل اخي، بس انت يعني عندك لله وقلبك طيب، وفي كثير ترى بيتمنوا يشوفوك. انا الله يساعد، اللهم اغفر لي ما لا يعلمون. سمعت لك سمعه، ابو اكبر مخبرني، طبعا انا بعرف، قال لي كوكي من الثورجيات اللي ما تركت البارة، وفي الثورة من أولها لآخرها مظاهرات، إطعام مجاهدين، الشباب الثوار، تخبيتهم، ركض ولهلق وضليتي وتحت هالقصف صامدي. هل الحكي صحيح؟ صح. نعم. مزبوط. مزبوط، وكله من تحت لتحت. وكله من تحت. واللي تصدر الساحة يوم اللي ما ضل حدا أنت. مزبوط. صح. صحيح ولا ما هو صحيح؟ صحيح. إذا أنت بتستاهلي الواحد يجي لعندك عابد جريكي ولا ما بتستاهلي؟ يعني للي بيعرف قيمتك وقيمة عملك وتعبك وشغلك في تقديمك في هذه الثورة، فعلا بيعرف انه ليش لازم الواحد يجي لتحت رجلك. عرفت ليش؟ يا جميل الحسن. وهلا انا تشرفت في معرفتك اكثر. الله يسلمك. طيب سؤال. تفضل. انا ما بعرف شيء في القراءة، ما بعرف بقرا. طيب انا ما بدي اسالك على القراءة والكتابة. أنا خيو يا عيني، يا أنا ويا أنت. لا كلمة معنية إنه أنت يعني لك أنا بحبك وبحترمك على نيتك بتساعد هالخلق، ارتشتنا أنا طول في خاطرك. الله بس لأنه بساعد يعني إنه عن أشياء هالحرب، لك فيها الحرب، يعني أنت هلا أخفتك بين المجاهدين أول شيء ما هو في الأمر الهين، ثاني شغلة أنت بتساعد الفقيرين، هيدا أمر هين. أنا عم تابعك ترى. أنا ما عم بساعد حدا، أنا حولي ما بقدر ساعده. سؤال وجواب على السريع، سؤال وجواب على السريع، ولا تقولي لا تصعب ليه؟ انت مثقفي، ما طلع في هي الثورة غير مثقفين، حتى لو ما بيعرفوا ولا بيقروا ولا بيكتبوا، صح ولا مو صح؟ قولي صح. صح. صح ولا مو صح؟ صح. لا قولي صح. لك صح. لك ينصر دينك، لك كيف؟ طيب شو عملتي لنا فطور اليوم؟ والله رحت بدي اشوي جناح، قال لي اليوم ما في مجال لبكرة. شوي؟ الله رزقني كيلو جناح ورحت بدي شويين الحمد لله. او تخليك لبكرة؟ إيه؟ بطلنا نشوي جناح. بدنا نشوي بكره لحم. بدي اعمل فتي وبدي اقلي بطاطا وخير الله، وعندي بدي اعمل بحر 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 والله بحر. خلص ضيعتنا لقلنا، ضيعتنا كريمين، ما في احسن منهم. قسما بالله هالحكي صحيح. ليك يعني مثلا هلا انا يوم ماني عاملي طبخه على السوا، جاري هذا مثلا بيكون بعد سكبتين من هالكبار، يعني انه نحن اهل ضيعتنا كثير كويسين. نعم. اول شغله عندهم لله وبيزكوا ونخونجيين واكرم، يعني شايف المحافظة كلها هي البر. هلا شوف رح يشوفوا، رح يشوفوا التبرع اسمع في الجامع، اسمع عند غيره. اهل ضيعتنا ما في اكرم من هون. ما شاء الله، والله ما شاء الله، الجبل كلياتهم كريمين والله، كمان جبل الزاوية كلياته ما شاء الله تبارك الرحمن. طيب السوس اطيب ولا تمر الهندي؟ لا التمر الهندي. خلص والله العظيم انت ما في افهم منك في الثورة، وما في افهم منك في الشرب، وما في افهم منك في الاكل. وهي ان شاء الله وتعالى مقدمه من منظمة ريما لايف. تمام، ريما لايف، تفضلي. هاي هي شباب سوريين في تركيا وهون في الداخل، ما راح نذكر اسمائهم هيك، في المانيا وفي تركيا موجودين، في المانيا وهون، وشباب المان كمان قرروا انه يشاركوا اهلهم في رمضان. هون، فنحن قلنا لهم تكرم عينكم. عندي جيتك تسلم ملايين الدنيا. الله يجبر في يشهد علي يا ربي، 100 اهلا وسهلا فيكم، قسم بالله عندي جيتكم تسلم ملايين الدنيا. الله يبارك فيك يا الله يسلمك. بس نحن، بس انا ما راح اكتفي هيك. سؤال ثاني ان شاء الله وتعالى. لا اكيد. السؤال الثاني بيقول: اشو اسم ابنك الكبير؟ خالد. خلص صح. هذا السؤال احذري مين امني اسالك اياه. خرسة يعني عندي. دهلوز هامك وسها. انا يعني. احذري اشو هذا السؤال مين امني اسالك اياه؟ ابو فيصل قال لي بتسال لي اياه سؤال سهل محمد الفيصل. اهلين. يا عروسي. ايه قال لي بتسالها سؤال سهل كثير، قلت له ايه يعني شو بدي سهل كثير اسهل من هيك؟ قال لي اسال لي اياها شو اسم ابنك الكبير. ابشري. عروسي انت وابو فيصل والشاب هذا و100 اهلا وسهلا فيك يا جميل الحسن. هي الماما. امبارح انا وانت تلاقينا صح؟ إيه؟ السلام عليكم. سلام. سبحان الصدف مكوسة، سبحان الله. سلامك يا عيني مكوسة. خلص انا بدي اسالك سؤال، تمام؟ بتحبيها؟ بتحبيها؟ ايش قد؟ كثير؟ انت بتحبيني؟ بتحبيها؟ بتحبيها؟ ربحتي. وهي ان شاء الله مقدمة من منظمة ريما لايف، تفضلي. نايكي هون هون نايكي. تعالي يا حجبي. طيبة. عم بتخلي انه انا مرضاني كثير. وانه ما بقدر بحكي وما بقدر. سلامتك ان شاء الله. انا معك. ايوه. خلص انا. لك لا مقابلة يعني ساكت. هي هيك يعني. ليش ليش؟ الله يساعد هيك. لا لا تبكي، انا معك حبيبي. تمام؟ اهلا وسهلا. مساك العافية. مساك العافية عيني. خلص تمام؟ لا تبكي. من وين هي؟ هي الساعة من وين؟ هي من وين؟ من زمان؟ من زمان مو؟ كويسة 100 كثير كويسة ما شاء الله ما شاء الله. اضحكي والله حرقت يا قلبي. ليك ساعة البسيها بس ساعتي أنا ساعتي من زمان. بس بتحكي قسما بالله عم تقول من زمان. من زمان جابتها. ايه خلص توصينا شيء؟ باي. السلام عليكم. المهم الله يسر. عم تقلي خليك عنا على الفطور، جاي على الاذان على الفطور. صحة صحة. اليوم بدك تفطر عنا والله. والله بدنا نروح على كان سفر. عند ابو محمد هذا شايف عجيب الضيف. والله والله على راسي ابو محمد. الله على راسي، ينصر دينك ودينه ودين الكل. نحن ديننا واحد ان شاء الله. السلام عليكم. ما بتروح؟ بدنا نروح والله عندنا شغل وبدنا نشوف هلا. لك سلام، خلص انا وصلت سلامي لك. وصل؟ وصل. السلام عليكم. في لك سلام ووصل. وصل وصل والله وصل. يلا.